ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. وموضوع حلقتنا النهارده بعنوان 11 استخدام مذهل للزنجبيل. لازم تكون عارف حاجه مهمه جدا، الزنجبيل من النباتات الطبيه بتاعه العيله بتاعه اللي هي الزنجبريسي. العيله دي اللي فيها الكركم والعيله دي اللي فيها الخلنجان. كل العيله دي المواد الفعالة بتاعتها حريفة، يعني تيجي تشربها من هنا تغليها وتشربها في المية من هنا تقف في الزور بقى وتعمل حرقان وبتاع. عشان تقدر اللي انت تتغلب على الطعم الحريف بتاع المواد الفعالة دي، بتغلي دايما العيلة دي في اللبن او بتعصر عليها ليمون. يعني انت لو انت عاوز تستخدم الزنجبيل بدون ما يأثر على زورك ولا يشعط في زورك بمعنى صح يعني، او الخلنجان بدون ما يشعط في زورك. ناس كتير جدا طبعا بتستخدم الخلنجان لانه من النباتات الطبيه اللي بتطهر الجهاز الهضمي وكان بيعالج الزغطه. اي حد عنده زغطه لو شرب كوبايه خلنجان على طول الزغطه دي بتنتهي على طول. فظيع في علاج الزغطه، هو من النباتات الطبيه الخطيره في القصه دي، خاصه يا عيني للناس اللي هم المرضى اللي بيكون عندهم مشاكل في الكبد. موضوع الزغطه ده بيكون مشكله كبيره جدا بالنسبه لهم، المرضى اللي عندهم تليف كبدي من الحاجات المقرفة ليهم القصة بتاعت الزغطة دي. كمان الكركم نفس القصة، الكركم هو والخلنجان والزنجبيل من العيلة بتاعت الزنجبيلات دي أو الزنجبريس، اسمها زنجبريس باللغة الإنجليزية. العيلة دي كلها عشان خاطر تستفيد منها بطريقة بسيطة وسهلة وما تكونش مزعجة، اللي انت اما تغليها في اللبن او بعد ما تغليها في المية تعصر عليها ليمون بيكسر الحدة بتاعتها فما يخليهاش تشعط في تشعط في الزور. اول سر مذهل او اول استخدام مذهل من استخدامات الزنجبيل اللي هو فيه ماده فعاله اسمها جينجرول. الماده دي يا جماعه ماده فينوليه. بتوع الكيمياء بقى لو هنشرح جزء من الكيمياء بسيط كده، المواد الفينوليه كلها ليها تاثير مضاد للاكسده. المواد الفينوليه دي زي اللي موجوده مثلا في الزعتر، زي ماده الصيمول اللي موجوده في الزعتر، ودي ماده فيها ميزه كمان بغض النظر اللي هي ماده فينوليه اللي هي مطهره للجهاز الهضمي ب10 اضعاف قوه الفينيك. احنا يا جماعه بنستخدم الفينيك ده عشان نطهر بيه المستشفيات. الصيمول الماده الفعاله الموجوده في الزعتر وهي ماده فينوليه زي ماده الجينجرول اللي موجوده كده بالظبط في الجنزبيل، فيها ميزه مهمه جدا اللي هي ماده فينوليه. المواد الفينوليه كلها مواد مطهره وفي نفس كمان الوقت كمان مواد مضاده للاكسده. شوف قصه الاكسده بقى، مع الوقت وبسبب الحرق بتاع الخلايا عندنا للجلوكوز وبسبب الملوثات اللي موجوده في البيئه زي العادم بتاع الدخان، زي الدخان بتاع السجاير والسجاير الناس اللي بتشرب سجاير، كل ده بيعمل ضغط عصبي على الخلايا وبيعمل فيها التهابات مزمنه وبيعمل فيها تكوين حاجه اسمها الشوارد الحره. الشوارد الحره دي يا جماعه بتروح ناحيه جدار الخليه وبتعمل ضعف في جدار الخليه. جدار الخليه ده عامل شبه السور بتاع البيت كده بالظبط. سور البيت وظيفته اللي هو بيحمي البيت من الناس اللي عاوزه تدخل تسرقه، بيحمي البيت من اللي هي الحيوانات اللي هي بتكون الحيوانات الضاره زي الكلاب وزي اللي بيكونوا عاوزين يهجموا على اهل البيت. نفس القصه، جدار الخليه بيتدمر بسبب الشوارد الحره دي، بيتدمر بسبب الملوثات دي. الجنزبيل هو والفينولات عامة زي المادة اللي قلنا الصيمول اللي موجودة في الزعتر كلها بتحمي جدار الخلية من التلف، فبالتالي بتمنع العجز، بتمنع ان الواحد يكبر في السن. جدار الخلية وظيفته في الخلية اللي هو يمنع ان الحاجات اللي المفروض اللي هي تكون جوه الخلية ما تخرجش تخرج. يعني جدار الخلية بيمنع ان الحاجات اللي موجودة جوه الخلية اللي المفروض ما تخرجش. لما بيحصل ضعف في جدار الخلية بتخرج، وبيمنع ان الحاجات المفروض
موجودة خارج الخلية، ما تدخلش، بتدخل. فكل ما يكون جدار الخلية قوي، كل ما بيحافظ على القوة بتاعته في منع دخول الحاجات الضارة ومنع خروج الحاجات المفيدة من الخلية، اللي احنا بنسميها في علم الأحياء السلكتيف بيرميابيليتي أو النفاذية الاختيارية، اللي هو يكون في نفاذية لجدار الخلية يدخل حاجات معينة ويخرج حاجات معينة. القدرة بتاعت النفاذية الاختيارية دي بتبوظ بسبب الشوارد الحرة، واللي بيحافظ على القصة دي يكون جدار الخلية اللي هو سور البيت قوي جدا ومتين، هو نبات الجنزبيل. يبقى أول حاجة مضاد الأكسدة. طالما مضاد الأكسدة يبقى يمنع العجز، طالما مضاد الأكسدة يبقى يحافظ على الخلية من الشيخوخة، طالما مضاد الأكسدة لازم يكون مضاد الإيه؟ مضاد الالتهابات. تاني حاجة إن الجنزبيل من النباتات الطبية اللي بتعالج القيء والمل القيء. بص، انت لو انت لو عندك عيل صغير، العيل ده كل ما يجي يركب طيارة، يركب عربية، يركب مركب، يقوم أول ما يجي يركب في الحاجات دي بيحصل له دوخة كده وبيحصل له قيء، ويرجع في العربية ويقرفك ويبوظ ريحة العربية، ويرجع في المركب ويضيع ويبوظ عليكم الرحلة، يرجع في الطيارة ويخلي كل اللي في الطيارة يدعوا عليك. لو انت شربت العيل ده جنزبيل، وعشان خاطر ده طفل صغير او حتى كبير، في ناس كبيرة بيبقى عندها الموضوع ده، عشان خاطر ده طفل صغير شربوا الجنزبيل على الليمون. وحتى خلي بالك معظم الشركات دلوقتي بتعمل مشروب الجنزبيل مع الليمون الناشف، حتى عشان زي ما اتفقنا قلنا ان الجنزبيل حدته بتتكسر بالايه؟ بالليمون. فانت لو انت عندك حد عنده بيجي له ميل للقيء بسبب السفر او بسبب الحركه، كذلك برضو الستات الصغيرين، الستات اللي هم بيكونوا حوامل، الحوامل اللي بيكون عندهم موضوع الميل للقيء برضو نفس القصه. عملوا دراسات على 1200 ست، وجدوا ان الجنزبيل مهم جدا للست في الوقايه من موضوع القيء الصباحي ده والتخلص منه بامان تام. انت لو انت كمان لما بتيجي تشرب الشاي بيخليك ترجع، جرب اللي انت تحط على الجنزبيل على الشاي جنزبيل، او تحط على الشاي زعتر. الفينولات عامه ليها تاثير جيد في منع وتظبيط العصب بتاع الجهاز الهضمي ومنع موضوع القيء ده. عندك 3 نباتات طبيه بتساعدك في الموضوع ده، لو انت استخدمتهم حتى بانتظام على الشاي هتعالج لك القصه دي خالص. الجنزبيل، القرنفل، وكمان الزعتر. ال3 دول ممتازين جدا، وانا بنصحك دايما لما تحب تشرب الشاي جرب اللي انت تحط على الشاي زعتر، طعمه جميل جدا وهيمنع لك الارتجاع اللي بيكون بعض الناس بيتضايقوا من شرب الشاي في القصه بتاعت الارتجاع دي. الفايده رقم 3 المذهله بتاعت الجنزبيل معانا النهارده. طبعا احنا في مصر يا جماعه بنقول على الجنزبيل، على الزنجبيل جنزبيل والجنزبيل زنجبيل، فهو واحد عندنا في مصر. فاحنا انا دايما بقول الكلام الدارج في مصر، يعني احنا طبعا هو الاسم بتاعه الصح هو زنجبيل، بس يعني احنا في مصر عادي بنقول عليه جنزبيل يعني مش قضيه. هو نفس النبات يعني. الفايده رقم 3 في ايران 2019 اتنشرت دراسه ان الجنزبيل بيعمل حاجه مهمه جدا، بيعالج السمنه بتاعه الارداف، وكمان بيعالج السمنه بتاعه البطن. شوف الحلقات بتاعتي القديمه هتعرف كويس جدا ان سبب السمنه بتاعه البطن هو هرمون الانسولين. احنا عندنا في غده موجوده في البطن اسمها غده البنكرياس، الغده دي بتنتج هرمون اسمه هرمون الانسولين. لو انت كلت نشويات كتير زي العيش والرز والبطاطس والمكرونه والسكر، افراز هرمون الانسولين ده بيكون زياده جدا. الغده دي بتخزن الدهون حواليها، فبتخزن الدهون في البطن فبتعمل الكرش. في غده تانية برضو كمان موجوده في المنطقه بتاعه الحوض، اللي هي الغده بتاعه المبيض. لو الست حصل لها انتاج لهرمون الانسولين زياده، هرمون الانسولين بطبيعته بيخلي كمان هرمون الاستروجين يبقى زياده. هرمون الانسولين بطبيعته بيزود انتاج هرمون الاستروجين اللي هو الهرمون الانثوي، فبالتالي برضه الست بتخزن دهون حوالين الغده، فبالتالي بيحصل لها دهون فين؟ في المنطقه بتاعه الارداف، وبيحصل لها سمنه في المنطقه بتاعه الارداف. لو انت عاوزه تتخلصي من بطنك وتتخلصي من الوزن الزياده اللي موجود في المنطقه بتاعه الارداف، عليكي وعلى الزنجبيل. 2 جرام من الزنجبيل لمده 12 اسبوع عالجت السمنه بتاعه الكرش، وقللت مقاومه الانسولين، وعالجت زياده الانسولين طبقا للدراسات اللي اتنشرت في 2016 كمان.
يعني انت عندك دراستين في الموضوع ده. الدراسه الاولانيه في ايران في 2019 قالت لك ان الجنزبيل ده مهم جدا للناس اللي عندهم سمنه في الارداف وسمنه في البطن. وفي دراسه ثانيه اتنشرت في 2016 بتقول ده الجنزبيل ده هايل للناس اللي عندهم السمنه الموضعيه في البطن، او بمعنى صح الايه الكرش. طيب استخدمه ازاي؟ بناخد 2 جرام من الجنزبيل يوميا، وزي ما اتفقنا اعصر على الجنزبيل ليمون. اعصر على الجنزبيل ليمون. طبعا ما تحليش بسكر، لو انت حليت بسكر كسرت الايه، كسرت الفايده بتاعته، ما عملناش حاجه. الفايده المذهله رقم 4 في نبات الجنزبيل، ان الجنزبيل من النباتات الطبيه اللي بتعالج خشونه الركبه. الدراسات اتعملت اللي من 3 ل 12 اسبوع استخدام يومي للجنزبيل 2 جرام يوميا بيحسن من خشونه الركبتين. خشونه الركبتين بتعمل الم في الركب. الالم ده بيكون موجود ليل ونهار، لدرجه حتى والست نايمه، حتى والراجل نايم، مش بس وهو ماشي بيكون الالم شديد جدا، بيكون مش قادر اللي هو يتني ركبته. الالم رهيب في الركبتين، مش قادر يعني في تيبس في الركبه كده متخشبه، مش قادره اللي هي تتنى، ما فعادش في الليونه بتاعت زمان. الالم بيصحي كبار السن من النوم حتى لو هم مرتاحين. فلو انت استخدمت الجنزبيل يوميا من 3 ل 12 اسبوع هتقدر ان انت تتخلص نهائيا من الام خشونه الركبتين. ولكن بنصحك تاني، هو بعيد وبكرر، استخدم الجنزبيل مع الليمون، لان الليمون بيكسر حده الجنزبيل وهيمنع اللي هو يخليك ان انت تكره الجنزبيل. الدراسه دي بالذات يعني اتكلمت عن النقطه دي تحديدا، وقالت ان بعض المشاركين في الدراسه بسبب الطعم الحار او الطعم المشعوط بتاع الجنزبيل اللي بيعملها في الزور وقفوا استخدام الجنزبيل. فلو انت عاوز تخلص من القصه دي عليك وعلى استخدام الليمون. بالمناسبه كمان يا جماعه، احنا عندنا في الصحه والغذاء الخلاصه بتاعه الجنزبيل جاهزه، وخلاصه مركزه احسن مليون مره من استخدام النبات. طبعا معلقه صغيره من الخلاصه 10 اضعاف النبات، فاقوى كتير جدا جدا جدا، وفايدتها اعلى كتير جدا جدا من فايدتها من الزيوت الطياره والمواد اللي هي مضاده للاكسده زي ماده الجنجبيل، اعلى بكتير جدا في الخلاصه، بتوصل لاضعاف اضعاف الجنزبيل العادي. فانت ممكن اللي انت تستخدم الخلاصه بتاعت الجنزبيل، وهتلاقي الرابط بتاع موقع الصحه والغذاء لو انت حبيت اللي انت تجيب منه الجنزبيل، سواء الجنزبيل او غيره من خلاصات النباتات الطبيه. الفايده رقم 5 برضو عندنا في ايران في 2015 اتنشرت دراسه ان الجنزبيل من النباتات الطبيه اللي بتحسن سكر الدم. 2 جرام كل يوم بيخفض السكر الصايم 12%. بص، كلام منطقي. احنا كنا من شويه بنقول ان الجنزبيل بيعالج ايه؟ بيعالج الكرش. اي حاجه بتعالج الكرش لازم اللي هي بتكون بتعالج السكر، لان الكرش واحد من اعراض مقاومه الانسولين. يعني ظهور الكرش علامه من علامات اللي انت عندك مرض وعندك مقاومه انسولين وعندك مشكله في الهرمونات بتاعتك. الدراسه بتاعت ايران اللي اتنشرت في 2015 اكدت الكلام ده، ان انت لو انت استخدمت الجنزبيل يوميا 2 جرام كل يوم هتخفض لك السكر الصايم 12%. يعني انا لو كان عندي السكر الصايم، ولنفترض بنقول كلام بسيط عشان يبقى سهل اللي احنا نحسبه، 200، فانا بعد استخدام الجنزبيل كل يوم السكر الصايم هينزل من 200، شيل بقى 12 زائد 12 24، يبقى هيوصل تقريبا ل 175. طبعا هتحتاج ان انت تظبط معاه النظام الغذائي عشان توصل السكر الصايم للتارجت بتاعه المقبول طبيا اللي هو 139، او الطبيعي طبيا اللي هو تحت الايه، زي ما احنا قلنا قبل كده وكنا شرحنا في الحلقات بتاعتنا، احنا عاوزين الممتاز تحت ال 85، المقبول طبيا تحت ال 139، ما عندكش مشكله تحت ال 110، احنا بنعتبر ده طبيعي، بس احنا بنقول الممتاز تحت الايه، تحت ال 85. طيب الميزه كمان في الدراسه دي بتقول لك ان انت لو استخدمته بانتظام لمده 120 يوم، لو انت عملت السكر التراكمي هتلاقيه نازل 10%. يعني انا لو عندي السكر التراكمي بتاعي 8، لو انا استخدمت الجنزبيل بس لمده 12 اسبوع، ورحت عملت السكر التراكمي وقسته، بعد الفتره دي هتلاقي السكر التراكمي نازل عندك من 8 مثلا لكام، ينزل 8 من 10 تقريبا، يبقى 7 او 7.2 من 10 بالظبط. يعني ده طبقا للدراسه اللي اتنشرت في ايران 2015. الفايده رقم 6 ان الجنزبيل من النباتات الطبيه اللي بتعالج عسر الهضم. بص، عسر الهضم
الكرش مرتبطين ببعض ارتباط كبير جدا. واحد من الحاجات اللي بتعمل عسر الهضم زيادة الأنسولين. واحد من الحاجات اللي بتزود المشكلة بتاعة يعني المنظر للناس اللي عندهم كرش، الانتفاخ. يعني الكرش ده جزء منه بيكون جزء كبير مش بس دهون موجودة في البطن، لا كمان انتفاخ وتحس البطن ورمة وفيها تحجر. ده لأن الأكل بيقعد فترة طويلة في الجهاز الهضمي بدون ما هو يتهضم وبدون ما الأمعاء تتحرك ويحصل كسل في الأمعاء، فبالتالي الأكل يقعد ويتخمر في الجهاز الهضمي. الأكل لما بيقعد وبيتخمر في الجهاز الهضمي بيعمل انتفاخ رهيب جدا. الدراسة اللي اتنشرت في 2011 قالت لك إن اللي بيشرب جنزبيل قبل الأكل بيقعد عنده في الجهاز الهضمي 12 دقيقة و3 من عشرة، يعني تقريبا 12 دقيقة مثلا و20 ثانية. انما اللي ما بيشربش جنزبيل الاكل بيقعد في بطنه 26 دقيقه و7 من عشرة، تقريبا 27 دقيقه، نص ساعه. تخيل الاكل بيقعد في المعده عندك نص ساعه، فالاكل بيتخمر. كل ما الاكل بيتخمر بفعل البكتيريا وبفعل اللي هي طبعا الانزيمات الهاضمه والحمض بتاع المعده، فيحصل انتفاخ شديد جدا في الجهاز الهضمي. فبالتالي يحصل بقى هق، اللي هو الغازات اللي بتطلع من الفم، والغازات طبعا اللي بتطلع من الشرج، ويحصل لك انتفاخ شديد جدا ومشاكل رهيبه في الهضم، وكل شويه يحصل لك الانتفاخات اللي بتكون مزعجه وبتكون محرجه جدا جدا جدا. فانت لو عاوز تخلص من الانتفاخ عليك وعلى الجنزبيل. الجنزبيل من النباتات الطبيه الممتازه، لو انت استخدمتها كمان قبل الاكل هتساعد جهازك الهضمي اللي ما يحصلكش أعاد أو الأكل يقعد في الجهاز الهضمي أطول من المدة المفروض اللي هو يقعدها. الفايدة رقم 7 المذهلة عندنا، اتنشرت دراسة في إيران في 2009 إن الجنزبيل من النباتات الطبية اللي بتقضي على الألم. الدراسة دي كمان قارنوا فيها الأدوية المشهورة لعلاج الآلام زي البروفين، ووجدوا إن الجنزبيل زيه زي البروفين زيه زي المسكنات التانية بيدي نفس النتيجة. برضو الكلام منطقي وماشي مع بعضه. ارجع وشوف الدراسات اللي احنا اتكلمنا عنها وقلنا ان الجنزبيل من النباتات الطبية اللي بتعالج الخشونة. طبيعي جدا ومنطقي جدا الشيء اللي بيوقف الالتهابات والشيء اللي بيمنع الأكسدة وبيعالج الخشونة يكون بيعالج الألم. لأن احنا عندنا الالتهاب، كلمة التهاب يا جماعة في الطب يعني ألم وتورم واحمرار. فما يكون في تورم، لما يكون في ألم، دي من علامات الايه؟ من علامات الالتهاب. وقلنا ان الجنزبيل من النباتات الطبية القوية جدا كمضاد للالتهاب. فالدراسة دي منطقية جدا. ان اللي اتنشرت في ايران في 2009 الجنزبيل من النباتات الطبيه المسكنه للالم، ده كمان من النباتات الطبيه المسكنه للالم اثناء الحيض. يعني لو الست عندها الم شديد جدا في الحيض عليك وعلى استخدام الايه؟ وعليك وعلى استخدام الجنزبيل. ولكن نحط تحتها 100 خط. الجنزبيل يا جماعه من النباتات الطبيه المسيله للدم. لو انت عندك الحيض الالم بتاعه شديد ولكن في دم شديد، بلاش استخدام الجنزبيل، لان الجنزبيل هيلين الدم، فبالتالي هيخلي الحيض شديد جدا. صح هيوقف لك الالم لكن هيزود الدم بتاع الحيض. وانا دايما بنصح البنات اللي بيكون عندهم موضوع الحيض الشديد ده او الزياده في الدم في الحيض باستخدام نبات المرمريه من النباتات الطبيه اللي بتساعد في الموضوع ده. باستخدام نبات الكمون. الكمون بيعالج المغص بتاع الحيض وفي نفس الوقت ما بيزودش السيوله بتاعه الدم زي الجنزبيل، افضل. طيب الدراسه رقم 8 في باكستان في 2018 ان الجنزبيل من النباتات الطبيه اللي بتخفض دهون الدم. لو انت استخدمت 5 جرام من الجنزبيل يوميا، 5 جرام يا جماعه يعني معلقه صغيره من الجنزبيل، نص معلقه صغيره 2.5 جرام. فانت لو انت استخدمت معلقه صغيره من مطحون الجنزبيل كل يوم، ده بيقلل الكوليسترول بتاعك بنسبه 17%. تعال نقول ارقام. يعني أنا لو رحت حللت لقيت الكوليسترول بتاعي طالع مثلا 100 200، فانت قيس 17% من الكوليسترول ده يتخفض باستخدام 5 جرام من الجنزبيل كل يوم بانتظام. كده تقدر اللي انت تعتمد عليه اللي هو يخفض لك كوليسترول الدم. طبعا الكلام برضو كلام منطقي، لان الجنزبيل من النباتات الطبيه اللي بتقلل مين؟ بتقلل هرمون الانسولين، والانسولين من النباتات الطبيه اللي بتزود ايه؟ اللي بتزود الكوليسترول. كلام منطقي والدراسات ماشيه مع بعضها. كلام منطقي جدا فسيولوجيا، والنبات الطبي ماشي كويس وعمال بيتكلم معاك اهو، بيقول لك انا بنزل انسولين
فبما اني بنزل انسولين فانا بمنع هرمون الخزين اللي هو هرمون الانسولين، وبمنع الدهون، وبزود الحرق، وبشيل لك دهون البطن، وكمان بشيل لك الانتفاخات. فبالتالي بعالج لك الكرش من الناحيتين، من الونجين بتوع الكرش اللي هو الانتفاخ اللي يكون البطن متطبله، او الدهون الزياده اللي بتكون موجوده في البطن. كلام منطقي خالص خالص خالص. خلي بالك بس الجنزبيل من النباتات الطبيه ان عند بعض الاشخاص بترفع ضغط الدم، ودايما اللي بيكون عنده مقاومه الانسولين في بعض الاحيان، في كثير من الاحيان لو هنقول كلام دقيق، بيكون عنده ارتفاع في ضغط الدم. فانت خلي بالك، امسك العصا من النص في الموضوع ده بالذات. لو عندك ارتفاع في ضغط الدم، بلاش استخدام نبات الجنزبيل، استخدم من النباتات الطبيه التانية اللي انا بتكلم عنها في الحلقات بتاعه اسرار وفوائد. الفايده المذهله رقم 9 للجنزبيل: في 11 اكتوبر 2011 اتنشرت دراسه في امريكا ان الجنزبيل من النباتات الطبيه اللي بتعالج اورام الجهاز الهضمي، سرطان القولون. وبرضه الكلام منطقي، الشيء اللي يوقف التهاب القولون، الشيء اللي يمنع الاكل يتخمر في القولون فبالتالي يعالج التهاب القولون والتعب بتاع المعده والتهاب المعده والقيء، فبالتالي برضو يمنع السرطان بتاع القولون. سرطان القولون بيجي من الالتهاب المزمن بتاع القولون، فطبيعي جدا ان الجنزبيل يستخدم في الوقايه من النوع ده بالذات من الاورام. النوع ده يا جماعه من الاورام انتشر جدا جدا، انتشر جدا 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 في مصر الايام اللي فاتت دي، وانا شفته كتير جدا جدا في مصر الايام اللي فاتت دي. ليه؟ لو كنتوا بتتابعوا الانترنت، كان دايما بتنشر يقول لك ايه، توقف الزنتاج وتوقفت الماده بتاعه الزنتاج اللي هي ماده الرانيتيدين بسبب وجود الشوائب المسرطنه. اللحوم الحمراء، منظمه الصحه العالميه، اللحوم الحمراء اللي هي المصنعه، منظمه الصحه العالميه بتحذر منها بسبب الشوارد الحره اللي بيكون بسبب الاكسده اللي بتعملها المواد المسرطنه اللي بتضاف على اللحمه الحمراء، اللي بتديها اللون بتاع اللحمه الكويس. فانت خلي بالك، بلاش استخدام لحوم حمراء كتير، بلاش استخدام مضادات الحموضه زي الزنتاج، خلاص اتمنعت دوليا اصلا. بعض الادويه بيبقى فيها شوارد، وبيبقى فيها مواد وشوائب مسرطنه، بتعمل شوارد حره، بتعمل التهابات شديده في الجهاز الهضمي، بتعمل شوارد حره وشوائب مسرطنه هي اصلا ذات نفسها مسرطنه. فتخلي بالك من هذا الكلام، اللي انت تستخدم الجنزبيل بانتظام ولو مرة في اليوم. الجنزبيل هيساعدك اللي انت تتخلص من الخلايا اللي بتكون اورام في البداية قبل ما تكبر وتعمل ورم سرطاني كبير يستحيل علاجه الا بالتدخل الجراحي او بالكيماوي والاشعاع. فهو من النباتات الطبية اللي بتقيك من حدوث السرطان. خلي بالك من الموضوع ده. الفايدة رقم 10 في تايلاند في 2012 ان الجنزبيل بيحسن من الاعصاب ووظائف المخ والزهايمر وضعف الذاكرة والتركيز. لو انت جبت الكتب بتاعة الطب العربي القديمة هتلاقي من ضمن الحاجات الأساسية في استخدامهم للجنزبيل اللي هم كانوا بيستخدموه هو ولبان الذكر في علاج الناس اللي عندها ضعف في الذاكرة. فأنا بنصحك لو انت عندك ضعف في الذاكرة، لو تعرف حد عنده زهايمر، لو تعرف حد عنده التهاب في الأعصاب الطرفية زي تنميل وحرقان الرجل وتنميل وحرقان الإيدين، قول له استخدم الجنزبيل، مش هيخسرك شيء. هو نبات من النباتات الطبية الفعالة في الموضوع ده، بس استخدمه بانتظام. 2 جرام على الأقل في اليوم أو 5 جرام زي الدراسات بتاعت باكستان ما قالت. ما عندكش مشكلة، يبقى من نص معلقة صغيرة لمعلقة صغيرة في اليوم. واحذر لو أنت عندك قلنا ضغط دم أو عندك زيادة في سيولة الدم أو بتاخد أدوية للسيولة. خلي بالك ممكن الجنزبيل يتعارض أو يتفاعل مع الأدوية بتاعت السيولة زي الميريفان وزي الأسبرين وزي البليفكس ويزود من فعاليتها. طب تعرف منين لو انا استخدمت الجنزبيل والادويه دي اللي انا عندي مشكله في السيوله؟ لو انا بعمل ميه فبتلاقي البول بتاعي لونه احمر، فهنا اعرف ان حصل نزول للدم في البول وزود من السيوله بتاعه الدم جدا لدرجه اللي هو نزل الدم في البول. الفايده رقم 11 وهي الفايده الاخيره في حلقتنا النهارده: الدراسه اللي اتنشرت في كوريا في 2008 ان الجنزبيل من النباتات الطبيه المطهره، لانه من زي ما احنا قلنا فيه مواد فعاله فينوليه. ان الجنزبيل من النباتات الطبيه المطهره للفم، ينظف الفم خالص من البكتيريا اللي بتعمل التهابات مزمنه في اللثه، وكمان بيطهر الصدر من الفيروسات اللي بتعمل التهابات في الصدر وبتعمل مشاكل
في الصدر بتاع المدخنين وغير المدخنين والأطفال الصغيرين اللي بيكون عندهم حساسية للصدر. كمان الجنزبيل فيه ميزة مهمة جدا، بيعالج قلنا الارتجاع بتاع المعدة وبيعالج كمان القيء، فبالتالي بيمنع الالتهابات اللي بتكون موجودة في الصدر نتيجة الارتجاع بتاع المعدة. أتمنى يا رب تكون حلقة النهاردة من أسرار وفوائد الزنجبيل تكون عجبتكم. متنساش تعمل لايك للفيديو، متنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبية والتغذية العلاجية. وما تنساش طبعا تشير الحلقة لأصدقائك على الواتساب وعلى الفيسبوك. أشوفك على خير، شكرا وإلى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.